السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير واموركم مزيانه يا رب. مبروك عواشركم ومبروك عليكم عاشوره يا رب. البنات، اليوم غادي نجد لكم واحد جوج ديال الوصفات زوين بزاف، يعني ديروهم يعني في هاد الايام ديال عاشوره. يا اما ديروهم في اي نهار بغيتو، يعني تبقاو صالحين. اي نهار بغيتو تديروهم خطيرين بزاف. يعني جوج ديال التفوسيخات يعني رائعين لاي حاجه عندك. آه، سحر، تابعه، العين، كل شيء. عندي لكم الوصفه الاولى البنات، اللي هي اللي كاينه الفوق، الصوره ديالها هي اللي كاينه الفوق. الوصفه سهله بزاف. غادي تحتاجوا فص ديال الثومه يكون بالجلوف ديالو، وشويه ديال العرعار، غير شي شويه. وانتم عارفين البنات الفوائد ديال العرعار وحتى الثومه تدخل في الوصفات ديال التفوسيخه اللي زوينين بزاف واللي عندهم نتائج رائعه. يعني انا البنات كنصحكم انكم ديروها لانه زوينه بزاف وسهله بزاف. تاخذوا حتى شويه ديال الملحه. بالحق البنات، الملحه ماشي الملحه ديال الاكل اللي تاكلوها، لا، يعني تاخدوا مثلا نهار الخميس تاخدوا واحد 3 ديال الباكي ولا 4 ديال الباكي وتخليوهم. تخليهم غير للتفوسيخه، ما تطيبوش منهم، يعني تكون الملحه خاصه التفوسيخه. تاخدوا حتى هي غير واحد شويه، واحد نص معلقه صغيره. وهذاك الفص ديال الثوم اللي بالقشره ديالو وشويه ديال العرعار، تتحكوا داك الفص ديال الثوم بالقشره ديالو وتتخلطوا الخليط كامل. الفص ديال الثوم اللي بالقشره ديالو تتحكوه مع شويه ديال العرعار مع شويه ديال الملحه ديال نهار الخميس، وتتبخروا بها خطيره جدا. ما تصوروش البنات، راها واعره. اي حاجه عندكم ما تتبقاش واعره بزاف البنات، زوينه بزاف هاد الوصفه. من الاحسن ديروها 3 ايام متابعه ولا 7 ايام متابعه. ما قدرتوش مثلا ديروها نهار، لانه كتكون تفوسيخه يا اما نهار يا اما 3 ايام يا اما 7 ايام. ما يصلحش انكم ديروها غير يومين ولا 4 ايام ولا 6 ايام، لا. خاص يا اما تكون نهار يا اما 3 ايام يا اما 7 ايام. ومن الاحسن بحال هكا ديروها الخميس الجمعه السبت، ولا الجمعه السبت والحد. والوقيته ديالها البنات راها مع الاذان ديال الظهر. تتبخروا مع راسكم، كتلبسي شي حاجه اللي تكون فضفاضه، شي عبايه ولا شي حاجه تكون واسعه. تتزولي الملابس ديالك كامله وتتبقاي غير بديك البيجامه اللي واسعه ولا العبايه اللي واسعه. تتحيدي لا عندك شي فيلي، لا عندك شي حوالق، الا شي باندا دايرها في شعرك، ضروري تحيدي كل شيء. تبقاي غير بديك البيجامه، وتزندي واحد المجمر مزيان، يكون زاند مزيان. وديري هاد العرعار مع الثومه مع الملحه ديرهم في غرفه اخر، وديريه تحت منك، وتبقاي تطلع معاك ديك التعجيجه مزيان حتى ما يبقاش نهائيا داك الدخان ديال التفوسيخه. وصافي تتحيدي وتديريها 3 ايام ولا 7 ايام متابعه، وبنفسك غادي تحسي بالراحه وبالفرق ملي غادي ديري هاد الوصفه. دابا هذه البنات تفوسيخه الاولى. التفوسيخه الثانيه حتى هي خطيره في ازاله العين والتابعه، رائعه جدا. ولكن ما يصلحش انكم ديروها نهار واحد، لا، خاص ضروري 3 مرات تكون تابعة، يعني الخميس الجمعة والسبت، او اي نهار بطبيعة الحال. من غير بطبيعة الحال يوم الاربعاء هذا راه معروف ما تديروا فيه حتى شي حاجة. يعني غير فوتوا عليكم نهار الاربعاء وديروا واحد 3 ايام تكونوا فيها يعني مدايرين، وتكونوا فيكمش العاده الشهريه بطبيعه الحال البنات، وتكونوا نقيات، تكون مثلا تفوت منكم العاده الشهريه، عاد تقدروا ديروا هاد الوصفه بطبيعه الحال كيف ما قلت لكم 3 ايام متابعه. الوصفه الثانيه البنات هي الصوره اللي لتحت. ضروري من هادوك الكويرات الصغار اللي تشوفهم بالاحمر، هادوك سميتهم حبة العشق. عند اي
عطاره البنات، خذوا واحد الكميه اللي غادي تكفاكم ل3 ايام، اللي تبقى عندكم وراها زوينه بزاف، تتصلح حتى القبلات واعره بزاف. انا ان شاء الله في الفيديو الجايه غادي ندير لكم قبلات منها قبول يكون زوين بزاف، وهذا اليوم غادي نستعملوها في هاد الفسيخه الرائعه اللي تتحيد تابعه. دونك غادي نحتاجو 4 ديال الحبات ديال العشق، غادي نحتاجو شويه الفاسوخ الوسقي الابيض، الفاسوخ الوسقي الابيض، وغنحتاجو حجره الفك وحده، وغادي نحتاجو العود المسخسخ. راه زوين البنات العود المسخسخ، راه رائع في انه يحيد التابعه ويحيد العين ويحيد اي سحر واي حاجه عندكم. وانتم عارفين انه حتى الفاسوخ الوسق الابيض راه خطير، راه دقه بطله ما تبقى حتى شي حاجه ما تتبقى عندكم. رائع البنات، راه غير اللي بغيتو تعكزوا هاد الوصفات راهم ساهلين. دونك قلنا 4 ديال الحبات ديال العشق، وحده من حجره الفك، شويه الفاسوخ الوسقي الابيض، والعود المسخسخ حتى هو غير واحد شويه. هو راه تيجي فهمتي بحال العود، ولكن من الاحسن ما ديروه لا بموس لا شي حاجه، غير بحاولوا هكا بايديكم حتى تاخذوا منه تقرضوا منه واحد شويه، تقطعوا منه واحد شويه بايديكم. وغادي تندي واحد المجمر يكون زاند مزيان، وتلبسي شي حاجه فضفاضه كما قلت لكم، تحيدي الحوالق، تحيدي الخاتم، تحيدي الباندا، تحيدي فيليل، تحيدي اي حاجه، تلبسي غير شي عبايه ولا شي حاجه فضفاضه. و ديري المجمر تحت منك وديري هاد الخليط، ديري هاد الخليط ديال التفوسيخه ديال هادشي اللي قلت لك، وتسني ديك حجره الفك حتى تطرطق. راه غادي ديري اتونسيون لا تحرقي هذيك حجره الفك، راه كتبدا دير كتبدا تطرطق، وما تحيديش من المجمر حتى تطرطق حجره الفك. لهادشي البنات قلت لكم خاص المجمر يكون زاند مزيان باش حجره الفك تشد السخونيه مزيان باش تطرطق. خفتي لا تضربك حجره الفك في رجلك ولا هذا، ديري فوق من المجمر كسكاس اللي كنديرو ديال الكسكسو، ديري فوق منه كفيه، وكوني فوق من وبقاي فوق من المجمر. ديك الساعه راه ما غادي يوصلك حتى شي حاجه. البنات كنتمنى انكم ديروا هاد جوج ديال الوصفات، راهم رائعين بزاف بزاف بزاف، ما غاديش تندموا عليهم، وراهم نتوما بنفسكم غادي تلاحظوا الفرق. انكم غتحسوا تحسوا بالراحه، انه الا كاين شي حاجه راه غادي تحيد، ولكن بطبيعه الحال البنات مع المداومه ضروري تداوموا البنات على هاد الشيء وعلى الوصفات ديال التفوسيخه. وراه كتحيدي شي فين يجي شي، راه ملي تتحيدي هادي راه ضروري من العين ومن التابعه، راه واخا ما عرفتش ديري، راه تكوني غير غادا في الشانطه لابسه غير شي حاجه زوينه وشي حد كيشوف فيك بلا ما يقول لك ما شاء الله تبارك الله، صافي راه صيفط لك عين هي هذيك اللي غادي تاثر عليك من بعد. فداكشي علاش البنات كنقول لكم انه ديروا الوصفات، ما تعكزوش. دابا تبارك الله راه العواشر كلشي فيه زوين، يعني اي حاجه غادي ديروها راه غادي تكون فيها البركه، وان شاء الله غادي يسر فيها. نتمنى البنات تزعموا على هاد الوصفات، ما تعكزوش. ان شاء الله نطلق معكم فيديوهات جايه. كنشكركم على الدعم ديالكم، تنتمنى انكم تزيدوا تدعموني، تبارطاجيو البنات هذا الفيديو مع البنات. ممكن انكم تكون شي بنت محتاجه هذا الفيديو وتكون يعني في امس الحاجه ليه الان، فكنتمنى انكم تبارطاجيو معها الفيديو وديروا لي لايك وديروا تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتخليوا لي تعليق فيه يعني اش من وصفه بغيتو، وان شاء الله ما يكون غير الخير. تنشكركم بزاف البنات، ونقول لكم ان شاء الله في فيديوهات قادمه بحول الله، والله يسهل عليكم والله يبعد عليكم شر الخلق وشر يا رب العيون الحاقده والحاسده، ويا ربي يحفظنا يا رب. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.